السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناه اميره في فلوق جديد. كيف كتشوفوا هذا الفيديو يكون هو الجزء الاول من الرحله ديالنا في المغرب الحبيب، البلد ديالنا اللي ما مشيناش ليه تقريبا ل3 سنوات بسبب كورونا اللي كانت فرضات علينا ان ما كاينش السفر. كيف كتعرفوا مع كورونا كان بزاف ديال الاجراءات، كان خاص البي سي ار، خاص يكون التلقيح ديال كورونا، بزاف ديال الحاجات. واش باقي دابا اللي بغى يسافر خاصو البي سي ار؟ واش كيخص تكون واخد الجرعات ديال كورونا، ديال لقاح كورونا؟ واش كيخصك تامين طبي ديال الاطفال؟ هادشي كامل غادي نقول لكم في الفيديو، خليكم معنا. كيف كتشوفوا هنا الرحله ديالنا كانت من السعوديه، درنا ترانزيت في ابو ظبي ومن تما للمغرب. خدينا في طيران الاتحاد. صراحه الخدمه ديالهم كانت رائعه، كيستقبلوك، ما كاينش زعما صعوبات ولا هذا، داكشي كيدوز دغيا كديروا الاجراءات ديالهم، لا في المطار السعوديه ولا في ابو ظبي ولا في المغرب. صراحه كان كلشي منظم، عجبني الحال من لقيت يعني كيسهلوا معاك الامور، ما كيعقدوش معاك. هادشي اللي بغيت نقول لكم. بالنسبه للحجز ديالنا، حنا كان فيه توقف ابو ظبي، حنا مشينا للمغرب بس كان ضروري توقف ابو ظبي. بالنسبه للرحلات كيف كتعرفوا حنا حجزنا عبر تطبيق الطيران، كيكون الاسعار ديالها مزيانه اللي بغى ياخذ فكره. كيكون فيها وجبات، طبعا كيكون وجبات ديال الاطفال، وكتكون يعني الخدمه ديالهم راه كتكون يعني طوال الرحله، حتى جيتي اي حاجه كيعاونوك فيها. بالنسبه للمطار اللي كاين في ابو ظبي، فيه كل شيء، راه فيه السوق الحره، فيه العاب الاطفال الناس اللي عندهم الاطفال يعني ما تهزوش الهم، راه كاين فين يلعبوا اطفالكم، فين يدوزوا الوقت. كاين مطاعم اللي هي كبرى، كاين البيك، كاين ماكدونالدز، كاين زعما بزاف ديال الحاجات اللي هي مهمه. طبعا السوق الحره اللي بغى العطور وحاجات بحال هكا، ودغيا كيدوز الوقت. دايرين الكراسه اللي كيتحلوا، بغيتي ترتاح كاين الكراسه عاديين، يعني السفر كيدوز ساهل. بالنسبه كيف قلت لكم في الاول ديال الفيديو، الاجراءات اللي حنا عارفينها هو اللقاح ديال كورونا، البي سي ار، سميتو هذا ديال التامين ديال الاطفال. بالنسبه للتامين ديال الاطفال لغاوه، حنا فاش كنا غادي نسافروا كنا درناه، ولكن قالوا لنا راه تلغاو صافي، رجعنا حيدناه. يعني اللي عيسى ما غاديش يحتاج للتامين ضد كوفيد للاطفال. وبالنسبه للبي سي ار حتى هو ما بقاوش كيحتاجوه، ما كيسولوش عليه، ما سولوا عليه لا في الخطوط السعوديه ولا في طيران الامارات ولا حتى في المغرب. سقسينا عيطنا الخطوط اللي حنا قاطعين معها وقالوا لنا راه ما بقاش، يعني بلا ما ديروا البي سي ار. بالنسبه للقاح ضروري قبل ما نسافروا، رفعنا لهم الملفات ديالنا في الموقع ديالهم، يعني خاصك تكون واخد الجرعتين، هذه ضروريه، يعني ضروري انك تكون واخد جرعتين ديال كورونا هذه. بالنسبه كيف قلت لكم البي سي ار والتامين ضد كوفيد للاطفال راه ما بقاش، هذه صراحه بشرى ساره. وهنا كيف كتشوفوا وصلنا المطار ديال محمد خامس الدار البيضاء. طبعا كيستقبلوكم، كيوريكم فين تمشيو، كلشي كيوريوه لكم، ما تلفوا حتى فشي حاجه. كتنزل كدير الاجراءات ديالك، كتاخذ الشنط ديالك وكتوكل على الله. ايوا انا نخليكم مع بقيه الفيديو في الجوله ديالنا في الجزء الاول، وما تنساونيش من الجيم والبارطاج وتعليقاتكم، ولا عندكم اي اسئله مرحبا بكم. وما تنساوش الجيم والاشتراك كيف قلت لكم، لانه هما اللي كيشجعونا باش نديروا فيديوهات اخرين. وانتظروني في الفلوغات غادي يكونوا رائعين، غادي نديكم معايا بزاف ديال البلايص ان شاء الله غادي نمشي لهم، سواء في مراكش او في مدن تانية. واللي يبغى اي سؤال مرحبا. خليتكم على خير، ونتشوفوا ان شاء الله في فيديو جديد عما قريب. مع السلامه.